السلام عليكم، ونتمنى تكونوا جميع في افضل الاحوال ان شاء الله. اليوم جبت لكم واحد الوصفه اللي هي رائعه جدا، اللي كتساعد في النمو ديال الشعر ديالنا بواحد الغزاره ملفته. ولانها هاد المواد اللي فيها كتحفز الدوره الدمويه، واللي كتخلي النمو ديال الشعر انه يتزاد، لان الجلده ديالنا كتنفس، الدوره الدمويه كتخدم مزيان، يعني كيكون واحد التجديد، الدم كيدور كيف تنقولوا. وفي نفس الوقت بحال كيف كيقولوا في الاشارات ديال الشامبو اتنين في واحد، تا هادي اتنين في واحد، لانها من في نفس الوقت كتعطيك واحد النمو بغزاره ديال الشعر، يعني واحد الكثره كتحسي بيه بواحد الفرق كبير. وفي نفس الوقت كتعالج حتى البرد اللي كيكون في الراس، يعني لان المواد ديالها طبيعيه. بزاف ديال الناس كيعانيو من الالم ديال الراس، ديما لاسبيرين، ديما الدوليبران، ديما شحال من نوع ديال الدواء، ومسكين كيكون عنده واحد الادمان كاع، ديما الراس خصو يشدو. وكيقدر يكون السبب الرئيسي ديال هذا الالم ديال الراس كيقدر يكون من البرد، حيت حنا كنا كنسمعوا حتى اللي ما عرفاتش وباقا صغيره في لاج تسول الوالدين، تسول الناس كبار، البرد الا ضرب الراس في واحد لاج ومع الوقت راه كيأثر وكاين كيعطي واحد الالام صعيبه شويه في الراس. الوغ انسان راه كيدير اتنين في واحد، من الشعر يطول بواحد الكثره وبواحد الطريقه رائعه يعني كيف كيقولوا مصلوح مزيان، يعني ما عندكش فيه لا شوائب لا والو، غادي يطول لك شعرك كيف يعجبك. وفي نفس الوقت كتعالجي الفروه ديال الراس ديالك، وكتهناي من البرد اللي عندك في الراس ديالك كيخرج، يعني كتعالجي منه. وهذه فرصه باش تهناو شويه من المسكنات وديروا شي حاجه طبيعيه. ووصفه رائعه، موادها طبيعيه، امنين، رخاص، ما تكلفكش بزاف، يعني قيمتها قليله ولكن ثمنها قليل ولكن قيمتها كبيره بزاف. لاننا كنصرفوا بعض المرات شحال ديال الفلوس، لا سواء على شعرنا باش يعمر ولا باش يطول، ولا على الراس ديالنا اللي كان كيألمنا، وفي الاخير كنلقاو راسنا كنهلكوا غير واحد لي زورغان اخرين، يعني كمعده، كبده، شحال من حاجه كنأثروا عليها بالادويه، وخارجيا تاني كنتاثروا الا كانوا دي برودوي ماشي هما دوك، سيرتو لي برودوي شيميك. اذا دابا معكم واحد الفرصه طبيعيه، جربوها وردوا عليا الخبر، مجربه دائما وبمواد جد طبيعيه وبسيطه. وما تنسوش انكم ديروا لي واحد اللايك وتابونا وتفعلوا الجرس باش تبقاو توصلوا بكل جديد. اذا ندوزو المكونات اللي هما في هذه الوصفه، اللي هما ساهلين بزاف بزاف. اي واحد فينا راه كيستعمل واحد النوعيه ديال الشامبوان ديالو، عنده قرعه كيستعملها. دونك هاد المواد غادي نستعملوهم في القرعه ديالنا ديال الشامبوان. اشنو غنحتاجو قرعه ديالنا ديال الشامبوان. المواد اللي غادي نستعملو في هاد الوصفه كيختلف يعني المقادير على حسب القرعه. كاين اللي عنده قرعه غير العاديه المويان ديك الصغيره، وكاين اللي عنده القرعه الشامبو الكبيره، يعني عينك ميزانك. انا غنعطي المقادير ديال القرعه العادي، القرعه الشامبو العاديه ديك الصغيره اللي قد البورطابل في الطول. وانتم اللي عندكم قرعه كبيره ضاعفوا المواد باش تكون باش تعطيكم نتيجه مزيانه، ما يكونوش المواد ضعاف فيها، يكون داكشي غادي مع الكميه اللي عندكم ديال الشامبوان. اشنو غنحتاجو في هاد المقادير؟ دونك قرعه ديال الشامبوان ديالنا كيف قلت لكم، وغادي نحتاجو واحد المعلقه صغيره ديال القرنفل مطحون. القرنفل راه عنده واحد الفوائد عظيمه جدا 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 في بزاف الحوايج، وتا هو من بعد الشيح غنطرق لكم ليه لواحد الوصفات ديالو اللي هما زوينين وزوينين بزاف صحيين. الوغ غنحتاجو لواحد المعلقه صغيره ديال القرنفل مطحون، وغنحتاجو المعلقه صغيره ديال الزعتر حتى هو مطحون، يكون جديده البنات، ديما خذوا الحاجه اللي هي جديده ما تكونش بردات باش تعطي ليفي ديالها.
وغنحتاجو كذلك لواحد المعلقه صغيره ديال الخزامه مطحونه. دونك هاد 3 ديال المواد يكونوا جداد، ما يكونش عندك مطحون من شحال هادي ومحطوط يعني كيبرد كيقدر يصوف، كيقدر بزاف ديال الحوايج كيوقعوا ليه. خذي قرنفل والزعتر والخزامه معلقه صغيره معلقه صغيره معلقه صغيره مطحونين من مزيان باش يعطيو كتر، يتفاعلوا كتر. وغتشديهم وغادا ديريهم في القرعه ديالك ديال الشامبوان، وترجيها تخلطيها مزيان مزيان مزيان، وسديها وحطيها في البلاصه اللي كتحطي فيها القرعه ديالك حتى النهار اللي غتبغي تغسلي شعرك وهو اللي غتستعمليه. غتخلطي وغتستعمليه، راه غير غويلك طبيعيا عادي، ولكن غتبارفيمي. اولا شعرك غيتبارفيمي، غيولي عندك واحد البارفان في شعرك زوين بزاف. وفي نفس الوقت كتغسلي داك الدسم وداكشي اللي فيك بالماده اللي كاينه ديال الصابون اللي في الشامبوان، وكتعالجي شعرك لانه غادي يكتف لك الشعر وغيطول بواحد السرعه وحيد لك التقصفات. وفي نفس الوقت كتعالجي الراس ديالك والفروه ديال الراس ديالك من البرد اللي عندك لداخل. وديروها وردوا عليا البنات الخبار، نتسنى الكومونتيرات ديالكم. هذه وصفة رائعة ما تفلتوهاش ومجربة، ونتسناكم ديروها وتردوا عليا الخبر لانها فعلا جد جد رائعة. نخليكم في حفظ الرحمن والى فيديو قادم ان شاء الله.